كيفاش كطالبني باداء واجبات مدرسيه كامله 100% ديال شهر 4 و5 و6 وانت ما ماديليش الخدمه الدراسيه اللي بغيت انا اولا اللي عاهدتها؟ قصدتي ولا ما قصدتيش؟ الجائحه جات ضرباتك انت وضرباتني انا، يعني ضراتنا حنا بجوج. نورمالمون غنضمنوا حنا بجوج، تراعي لي ونراعي لك اولا لا. كيفاش كطالبني باداء الواجبات المدرسيه كامله وانا قاسم الخدمه ما عنديش منين نجيب لك هاد الفلوس؟ اون بليس دو سا انا ما راضيش على ديك الخدمه اللي انت كتقدم لي، هذاك المنتوج ديالك ما مناسبليش ولدي، ما نافعو بوالو. واش ساعه في النهار غادي تقري لي انا ولدي؟ ما قراش ولدي حتى التعليم عن قرب، قاعد التعليم عن بعد. نكملوا كلامنا من بعد هذا الفاصل هذا. السلام عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. موضوعنا ديال اليوم كيف ما شفتوا في العنوان واحد الموضوع اللي هو هام جدا وكيخص الاسر المغربيه وبالاخص الاسر اللي عندهم وليداتهم في المدارس الخاصه. هذا المشكل هذا اللي هو ان المؤسسات الخاصه او المؤسسات التعليميه الخاصه كطالب الاسر المغربيه على انها تؤدي الواجبات الشهريه. هاد الواجبات هادو في حين ان الاسره ما عندهاش منين تجيبهم. من جهه كيف كنعرفوا اغلب الاسر هي يعني من فئه متوسطه، يعني اغلبهم كيشتغلوا في القطاع الغير المهيكل او القطاع الخاص، يعني انهم توقفوا على العمل وجلسوا. كذلك من جهه اخرى ما راضيينش على العمل او الخدمه اللي كتقدموها نتوما، الخدمه الدراسيه. فكيف يعقل انني غادي نخلصك وندي لك واحد الواجب شهري كامل وانت ما مادي لياش الخدمه اللي بغيت انا سي ان كليون ولو كليون سي لو روا. كيفاش انا غادي نادي لك هذاك الواجب وانا ما راضيش على الخدمه اللي انت مقدم لي؟ هاد التعليم عن بعد ما عطاش الاكل ديالو وما غيعطيش الاكل ديالو، لانه واش حنا دابا يعني هو تجربه فاشله. لانه واش حنا وليداتنا ما قراوش كما ينبغي حتى فهما وسط القسم ويعني كل شيء متوفر ليهم، والتعليم يعني بالحضور والتعليم المباشر بقى غير التعليم عن بعد عبر تطبيق الواتساب، عبر لي زوديو، ما كيديروش حتى المباشر. ما علينا، انا ما كنعممش. كيقرا ساعه يعني على ما توصلوا النوبه ما بين الزملاء ديالو التلاميذ. كيف يعقل انا نخلصك على هذه الخدمه هذه؟ وراه هادشي خاصك ديرو تعاونا منك، لان التلميذ قرا عندك سنوات وهو تيقرا عندك، يعني كما كتقولوا نتوما هادوك الاطفال او هادوك التلاميذ فهما وليداتكم وعبروا لينا ماشي بالكلام، عبروا لينا بالتطبيق. هيا جات الوقت باش تعبروا بان هادوك الاطفال اطفالكم وكتحبوهم وكتبغوهم وكتبغيو لهم الخير، وان المصلحه ديالكم الاولى هي التعليم هادوك الوليدات. هنا بهذه الطريقه هذه راه كتبينوا لينا العكس، ان الغايه ديالكم فقط هي الماده، وان هذاك الطفل وسيله باش تحققوا الارباح الماديه ديالكم. ما فيها بس الا تعاونتوا مع الاسر، وغادي نقولوا لكم برافو وغتزيد الثقه ديالنا فيكم، ماشي العكس. هذه راه جائحه ضرات كلشي، وهنا الشده تيبان كلشي. يعني حنا في واحد الشده في واحد الازمه نورمالمون خاصكم تضامنوا معانا. حنا ما عندناش مين يجيبوا لكم هاد الفلوس، حنا جالسين من الخدمه ما عندناش، يا ربي نلقاو المصروف اليومي. كيف يعقل انني غادي نجي ندي لك واحد الواجب شهري ديال 3 موا؟ كيف يعقل؟ اون بليس دو سا انا ما راضيش على ديك الخدمه اللي انت كتقدم لي. تعليم عن بعد كلشي متفق عليه، تجربه فاشله 100%. انا شخصيا بنتي كتقرا في ليكول بريفي، هذيك الطريقه ما لا تسمن ولا تغني من جوع. انا بالنسبه لي انا كنقريها لراسي، ما كنعتمدش نهائيا على داك التعليم عن بعد ابدا، وانا ما كنعممش.
تقدر تكون شي مؤسسه مثلا كدير اللايف، كدير يعني المباشر، كدير مجهودات اكثر، ممكن. وانا اقولها واكررها، الاستاذ بعيد كل بعد على كلامي هذا. الاستاذ هو ايضا متضرر من هذه الجائحه، هو والاسره، لان هذاك الاستاذ حتى هو اضطر، انه كاين اللي اضطروا انهم ياخذوا بيسيات، انهم يدخلوا الانترنت للدار، كيعطيو من وقتهم، فهو بالتالي حتى هو راه عنده اسره، حتى هو راه مسؤول. راه الاسره والاستاذ هما اللي متضامنين، هما اللي خدامين بجوج، هما اللي كيتعاونوا بجوج. ويجي رب المؤسسه كيطالب باداء الواجبات المدرسيه كما ينبغي. وعلاه انت خويا اديتي لي الخدمه ديالي كما ينبغي؟ قصدتي ولا ما قصدتيش؟ انت متضرر وانا كذلك متضرره، وانا متضرره اكثر منك، لانني انا او اغلبيه ديال الاسر راه ما لاقيه حتى ما تاكل، ما عندها حتى مصروف ديال هذا اليومي. واش انت ما لاقي ما تاكل؟ واش انت ما عندكش مصروف ديالك اليومي؟ اغلب ارباب المؤسسات التعليميه عندهم استثمارات ومشاريع مربحه. ما يجيش دابا يبقى يمص من دم عباد الله حقا باش نادي الواجبات ديال الموظفين. لا يعقل، راه حشومه وعيب. وفين الانسانيه وفين التضامن؟ راه حشومه علينا هذا الشيء اللي كنديرو. راه خاصنا، هذه هي الوقيته باش نبينوا على الانسانيه ديالنا. كيف داروا بعض المؤسسات ويشكرون عليها، مشاو وتعاونوا مع الدوله وحطوا مبالغ مهمه في الصندوق ديال الدوله. وكاينين شي وحدين الله يهديهم اللي مشاو كيطالبوا، هما السباقين، انهم كيطالبوا بالدعم من الدوله. اش خليتو لهادوك مساكن اللي ما لاقين ما ياكلوا؟ اش خليتو لهادوك اللي خدامين في الحمامات، كسالات في الحمامات، ولا خدامين في القهاوي، ولا خدامين في الصالونات؟ اش خليتو ليهم ما يقولوا؟ انا بنتي مثلا كانت كتمشي للمدرسه كتقرا 8 السوايع، دابا ولات كتقرا غير ساعه. واش انا على ديك الساعه اللي في النتيجه يعني غير مرضيه غنخلصك انايا داك الفلوس كاملين 100%؟ او لا كاين داروا بعض المؤسسات 50% للموظفين؟ واش نسيتوا بان هذاك الموظف مسكين؟ نقولوا هذه كاينه بعدا بين قوسين، كاين بعض الموظفين اللي تنقص لهم الصالير ديالهم، واللي ما تنقصلوش من الصالير ديالو راه عنده امو محتاجه، عنده خوه محتاج، او لا اختو، او لا شي. احنا ما كاع ماشي العائله، عجارو ما لاقي ما ياكل، كانت خدامه ولا كان خدام كيف قلت في قطاع غير مهيكل وجلس من الخدمه ما لقاش باش يخلص الكرا، ما لقى ما يوكل ولادو. واش هادشي ما تتفكروش فيه؟ زعما ما كتفكروش فيه؟ شنو فيها الا خسرنا؟ حنا ما نقولوش ربحنا او لا كان عندنا اكتفاء ذاتي، احنا خسرنا، ما فيها باس. راه حنا في جائحه، راه حنا في ازمه، خاصنا نعبروا على الانسانيه ديالنا ونتضامنوا مع بعضياتنا. واللي ما قدرش يتضامن بالكثير يتضامن غير بالقليل. وراه حشومه هادشي اللي نتوما خاصكم غير تنتفوا. اغلب الاسر اللي كتجه انها تقري وليداتها في المدارس الخاصه، في اعتقاد ارباب المؤسسات على ان هاد الناس هادو عندهم الفلوس ولا باس عليهم. نبغي نصحح لهم هذه المعلومه، بان الناس او الاسر كتلتجئ للمؤسسات الخاصه او المدارس الخاصه ماشي بحكم ان عندها الفلوس مسطوكياهم وحطاهم، بحكم انها باغا تعليم احسن وافضل لوليداتها. اغلبيه الناس واغلبيه الاسر اللي كتقري ولادها في المدارس الخاصه طلبا في تعليم افضل واحسن، لانها ما لقاتش الخير في المؤسسات التعليميه العموميه. حنا كنا كنعرفوا التعليم العمومي كيفاش داير بلا ما نكذبوا على راسنا، ولكن راه كيحطوا دم جوفهم باش يمشيو يقريو وليداتهم في المدارس الخاصه، ماشي حيت عندهم الفلوس، وحيت باغين التعليم حسن، باغين التعليم اللي يرضيهم، باغين وليداتهم يشوفوهم حسن منهم. راه الاسر راه ما عندهمش ما ياكلوا، راه اغلبيه ديالهم راه كيضربوا عليهم التماره باش كيجيبوهم ليكم نتوما، يعطيوهم لكم مجموعين وباردين. دابا راه ما بقاش عندهم منين يجيبوهم، راهم جلسوا من الخدمه، اغلبيه ديالهم جالسين من الخدمه. منين غيجيبوا لكم هاد الفلوس هادو؟ منين؟ وانتم كطالبوا ب100% ومسبقوا كنغا التعليم كما ينبغي. ايوا راه جات جائحه كورونا راه ضرات كلشي، نتوما ضريتوا كتقولوا واخا انا ما عرفتش انا هاد فاش مساتكم نتوما
كورونا فاش مساتكم هذا الفيروس هذا، اين هو الضرر عندكم نتوما؟ الضرر عند الاسر انهم جلسوا من الخدمه، ما بقاش عندهم منين يجيبوا الفلوس، ما بقاش عندهم داك المورد، ما بقاش عندهم منين غيجيبوا لكم نتوما الفلوس. نتوما ضريتوا واش ما لقيتوا ما تاكلوا بحال الاسر؟ نتوما كاع مشيتوا وليتوا كطالبوا الدوله بانها نتوما الاولين، نتوما السباقين الاوائل اللي طالبتوا الدوله على انها تعطيكم الدعم، حيت مساكن ما بقيتوا ما تاكلوا. بغيتوا تقولوا لي بانكم بغيتوا تخلصوا الموظفين ديالكم، واخا مزيان هاد الناحيه نقولوا متفقين، بغيتوا تخلصوا الموظفين ديالكم، واخا هاد الموظفين حنا كنخلصوا الواجب الشهري في اول ديالو، يعني نتوما شهر 3 راه ديجا مخلص باش غتخلصوهم شهر 4، بقى شهر 5 و6. فينا هو خويا فلوس التامين؟ علاش ما تاخذوش من فلوس ديال التامين وتعاونوا بها؟ اولا غضروا مثلا واحد الشهر شهرين ما فيها باس، سنين وانتم كتاكلوا ما فيها باس الا تعاونتوا مع الشعب وتعاونتوا مع الاسر. هذا هو التضامن، هذا هو التلاحم، هذا هو التعايش، تحس بيا ونحس بيك. تقولوا لي من جهه الاسر شنو هو التضامن اللي دارت مع المؤسسات التعليميه، او شنو هي فاش وقفت معها لانها هي الاستاذ وهي المربي وهي الاب وهي كل شيء في هذه الجائحه هذه، كتعطي الوقت كامل كتجلس مع وليداتها، هي اللي كتقري، هي اللي كتراقب، هي اللي كتربي، هي اللي ضرات ماديا ومعنويا. الناس ماشي في الطاقه ديالهم ومشاو، اللي شرا طابليط، اللي شرا بيسي، اللي شراو الامبريمونط، اللي شرا الوراق، اللي دخل كونيكسيون لدارو هو ماشي في استطاعته، اللي عنده عاوتاني 2 الوليدات ولا 3 ما كافيش بيسي واحد اولا تليفون واحد زاد خدا. هادشي خاصنا ناخذو بعين الاعتبار، هذا راه تضامن في حد ذاته باش يقريو وليداتهم. راه الا ما درناش الحل كنا غنضروا. علاش؟ لان اولا اول من غيضر ماديا هما والسمعه ديالهم غطيح، هما لي زيكول بريفي، هما اللي غيضروا، لان الثقه ديالهم، الثقه ديال الاباء غادي يفقدوها، وهذا هو علاش داير الفيلم. هاد الجائحه ان شاء الله غادي تدوز، وكتظنوا بان الجائحه غدوز، راه اللي ما وقفش مع وليداتهم اولا مع الاسر في هاد الظرفيه هذه راه حتى هما ما غاديش يعقلوا عليهم، راه غيهزوا ولادهم وغيديوهم المدارس اخرى التي تستحق، او لا كاع غادي يديوهم المدارس العموميه، وانتم اللي غتضروا المستثمرين. غير انا كنقول هذاك القضيه ديال انكم كتسدوا باب الحوار راه ماشي حل نهائيا، بالعكس عايزيد الطين بله. هذه من جهه اخرى راه حشومه وعيب وعار انكم يعني سنين وانتم كتاكلوا، ما فيها باس الا اننا ضمنا مع بعضياتنا وصبرتوا شويه، راه ما صبرتوش العام كامل، راه يعني ما تأزمتوش العام كامل، راه غير 3 شهور، وهذوك 3 شهور راه عندكم التامين، يعني عندكم التعويض، راه كاين التامين اللي ما كنشوفوا منه حتى شي حاجه، وما كتقدكم لا 100 درهم لا 300 درهم لا 400 درهم، كتاخذوا لاسيرونس او التامين بحالو بحال الشهر، لا خصوصا الناس اللي دايرين عاوتاني الترونسبور، يعني كتاخذوا التامين ديال الترونسبور والتامين ديال الواجب الشهري اولا التامين الدراسي، ما فيها باس. هذاك التامين راه غادي يسد لكم بعض الحاجيات من ناحيه الموظفين. كلامي هذا غير موجه نهائيا للاستاذ، والاستاذ يحترم، وحتى هو راه المتضرر في هذه الجائحه هما الاسر والاستاذ فقط، ارباب المؤسسات غير متضررين نهائيا. كاينين بعد المدارس اللي كانت كطالب يعني 100%، تقريبا كلهم كانوا كيطالبوا باداء الواجبات المدرسيه 100%. من بعد تدخل الوزاره اللي قالت لهم بانهم يعني يتعاونوا بواحد المرونه مع الاسر المتضرره، استجبت بعض المؤسسات على انها يعني تعاطف مع هاد الاسر ونقصت لهم بنسبه 50%. وكاين اللي حسبت راسها بانها مطوره، شنو دارت؟ قالت لهم واخا نقص لكم بنسبه 50%، ولكن شنو داروا؟ سمعوا مزيان، زادوا في التامين على حسب الموسم الدراسي الماجي، زادوا في التامين وزادوا في الواجب الشهري. علاش؟
واش انتقاما منهم او باش يعوضوا هذوك الارباح اللي فقدوها. يعني واش هذا الشيء، واش هذا يعقل؟ هذا واش هذا زعما هذا الشيء معقول؟ غير معقول بتاتا. فأتمنى أن تجد الوزارة واحد الحل اللي هو جذري ويرضي جميع الأطراف، لأن إلا ما دخلاتش وما كانش واحد الحل اللي هو جذري، راه غادي يضطروا أغلب الأسر يديو ولادهم للمدارس العمومية، ونحن نعلم والوزارة تعلم بأن غادي تكون كارثة عظمى إلا اضطروا الأسر يديو ولادهم للمدارس العمومية. رحنا عارفين شنو هو التعليم العمومي والاكتضاد والبنيه التحتيه والى اخره. الميساج اللي بغيت نقوله، اللي بغيت نختم بها كلامي، هادشي اللي عطى الله هادشي زعما اللي كتب علينا الله، نحاولوا ما نتوهوش، حاولوا ما تلفوش مع وليداتكم في التعليم ديالهم. ركزوا، اللي نبغي نقول لكم ركزوا على لي بوين فيبل ديالهم، او الحوايج اللي عندهم نقص فيهم. يعني ما نبقاوش متالفين نخدم هادي نقرا هادي نتبع البروغرام، داكشي شغلكم. ولكن انا كنصيحه يعني عندي تجربه في هذا الميدان هذا، نبغي نقول لكم بانكم تركزوا على وليداتكم في النقط اللي هما ضعاف فيها، تحاولوا تستغلوا الوقت وتحاولوا تداركوا الامور ديالكم ان شاء الله على حساب الموسم المقبل ان شاء الله تعالى. كنتمنى انني نكون توفقت في شرح بعض المفاهيم اللي كانت ما واضحاش عند مجموعه من الناس، وكنتمنى ان لو ميساج ديالي يوصل، وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا لا فيديو باش يوصل اكبر عدد من الناس. وكذلك ما تنسوناش من الاشتراك ديالكم ولايك لا فيديو. شكرا لكل من ضم القناه، وكنتمنى منكم تشجيع، وكنتمنى ان اللي عنده شي سؤال بخصوص الاطفال على الرحب والسعه. شكرا لكم وخليتكم على خير، والسلام عليكم.